السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم في كل خير. اليوم قصتنا حدثت في شهر رمضان عام 1443 قبل سنة تقريبا. في واحد من الأمراء الله يعطيه الصحة والعافية ويطول بعمره إن شاء الله، صار عنده شغل قبل صلاة العصر تقريبا في نص ساعة. فلما ركبوا السيارة هو الموظفين اللي معاه والسواق مشوا في طريقهم. لما وصل مكان الشغل اللي هو فيه، قبل المكان هذا تقريبا كيلوين فيه مسجد، فسمع الأذان قال وقف عند المسجد، خلنا نصلي. فلما دخلوا المسجد صلوا ركعتين وانتظروا المؤذن يقيم الصلاة علشان يصلون ويكملون مشوارهم. فالأمير لاحظ رجال من يوم دخلوا المسجد وهو ساجد ويدعي. فانتظروه. المهم ان المؤذن يعني كل شوي يلتفت يشوف الرجال خلص ولا لا، يبي يقيم الصلاة. فأخذ تقريبا 25 دقيقة ما رفع راسه عن السجود. فقام المؤذن وكبر، وذاك رفع راسه وسلم وكمل صلاته معهم. صلوا العصر. فلما صلوا العصر وخلصوا، الأمير كان ناوي يمسك الرجال ويسأله هل هو محتاج شيء أو يبغى شيء أو يبغى وظيفة. يعني أحس بخاطره أن الرجال هذا عنده شيء، عنده مشكلة. فقام الرجال أول ما صلوا وخلصوا، قام الرجال على طول ورجع يصلي. فانتظر الأمير، انتظر أنه يخلص الرجال، انتظر. حلف بالله اللي يقول لي القصة واحد كان معه، حلف بالله العظيم أنه أخذ 45 دقيقة وهو ساجد وحنا ننتظره. فلما خلص وسلم ناداه الأمير، قال تعال ويسلم عليه. وشلونك، عساك طيب؟ قال والله بخير الحمد لله وكل شيء تمام يا ربي لك الحمد. قال محتاج شيء، تبغى شيء، محتاج وظيفة؟ قال الرجال لا والله ماني محتاج، الله يجزاك خير ويرحم والديك ويعطيك العافية ومن هالكلام. قال أسألك بالله انك وش كنت تدعي فيه؟ أسألك بالله، رددها عليه 3 مرات، انك وش كنت تدعي فيه؟ الرجال امتنع عن الجواب. فواحد من أخويا الأمير كأنه يعني وضح له أنه يعني جاوب. فقال وما سألتني فيه أني يعني كنت داخل مشروع ب700,000 وخسرت، وأطلب من الله أن الله يعوضني خير مما خسرت فيه. قام يردد الأمير لا إله إلا الله صدق وعده، لا إله إلا الله صدق وعده. فقال اسمعني يا ولدي، أسألك بالله كم قيمة المشروع؟ قال والله قيمة المشروع اللي أنا خسرت 700,000. قال له والله العظيم ما تغيب الشمس إلا وهن بحسابك، ولكن بطلب منك طلب، انك تدعي لي. فسبحان الله، الله استجاب لك. قام يرددها، الله استجاب لك. فشوفوا سبحان الله الحكيم، كيف الله أرسل الأمير لشغله، فخلاه يوقف في المسجد ويصلي علشان يلفت انتباهه المصلي هذا. فالله سبحانه وتعالى إذا أراد لك أمر، والله لو يجتمع الإنس والجن إنهم يردون أمر الله اللي كتبه لك والله ما يقدروا. وصلنا إلى ختام القصة، وأسأل الله أن الله يوفقكم ويسعدكم إن شاء الله، ولا تنسونا من دعائكم.
ولا تنسون الاشتراك واللايك والكومنت. الله يعطيكم ألف عافية، بالتوفيق.